شخصيات حموية كردية. أعلام في السطور: الشاعر الغنائي مسلم البرازي. هو مسلم ابن صبري البرازي من مواليد حماة 1934 من أسرة كردية. تابع دراسته البداية في حماة ثم انتقل مع عائلته إلى دمشق في أواخر أربعينات القرن الماضي. تفتحت موهبته الشعرية باكرا. قام بتأليف العديد من الأغاني العاطفية والوطنية. قام كبار الملحنين بتلحين أشعاره مثل محمد محسن ورفيق شكري ونجيب السراج ووديع الصافي. من أشعاره قام بالغناء محمد ضياء الدين وسحر ونجيب السراج ودلال الشمالي. في عام 1970 انتقل للعمل في وزارة الإعلام السعودية والتلفزيون السعودي. قام بتأليف عدة أغاني وطنية سعودية تم تلحينها من قبل عدة ملحنين. في عام 1948 ورغم صغر سنه فقد انضم إلى جيش الإنقاذ بفلسطين بقيادة فوزي القاوغجي. تم تكليفه بمراقبة البرامج في التلفزيون السعودية. تقاعد عن العمل بسبب ظروفه الصحية عام 2000، وبقي مقيما في المملكة العربية السعودية حتى وفاته المنية عام 2011 في الرياض. المحامي معتز البرازي.